جيم ألف مد زبر جا همزة زبر أجاء تا صاد زير تص جاءت الصاد ألف قامت زبر صاخ جاءت الصاخ طا زبر خ جاءت الصاخة بيشتو جاءت الصاخة وقفا جاءت الصاخة جيم ألف مد زبر جا همزة زبر جاءت صا تا صاد طس جاءت صاد ألف خامد زبر صا جاءت الصاق خا زبر خا جاءت الصاخة تابشتو جاءت الصاخة وقفا جاءت الصاخة واو زبر ولام ألف زبر لا ولا جيم ألف نون مد زبر جان ولا جان نون دو پیش نون ولا جان وقفا ولا جان واو زبر ولام ألف زبر لا ولا دين ألف نون مد زبر جا ولا جان لو بيش ولا جان وقفا ولا جان فزبر فهمزة زير إي فإذا الألف زبر ذا فإذا جيم ألف مد زبر جاء فإذا جاء همزة زبر فإذا جاء تا طا زير تط فإذا جاءت الطاء ألف ميم مد زبر قام فإذا جاءت الطام ميم زبر ما فإذا جاءت الطامة تلام بيشتل فإذا جاءت الطامة الكاف بابيش كب فإذا جاءت الطامة الكب را كڑ زبر را فإذا جاءت الطامة الكبرى وقفا فإذا جاءت الطامة الكبرى قال رفع النذير فإذا لألف زبر ذا فإذا جيم ألف مد زبر جاء فإذا جاء زبر فإذا جاءت قالت فإذا جاءت ألف ميم مد زبر قام فإذا جاءت إسقام من زبر ما فإذا جاءت إسقام
فإذا جاءت الطامة الكبرى فاشكر فإذا جاءت الطامة الكبرى خرج الراء وإذا جاءت الطامة الكبرى شكرا فإذا جاءت الطامة الكبرى صاد زبر صواو ألف فامت زبر واف صواف فا زبر فا صواف وقفا صواف قاد زبر ص قاد زبر صفا ألف فا زبر فا قاف فا दोबारा पढ़ें। قاد زبر ص فا ألف فا ألف فا واو ألف فا مد زبر واف وواف فا زبر فا وواف فا وقفا صواف अब रवानी के साथ सुनाइए। جاءت جاءت الصاخة وقفا خاطو وقفا جاءت الصاخة ولا جان وقفا ولا جان وإذا جاءت الطامة الكبرى ص- صواف وقفا صواف नहीं, صواف وقفا صواف صواف وقفا صواف